السلام شباب، في هذا الفيديو هذا غادي نهضروا على لي زانتيغرال ديبوندون دان بارامتر. غادي نحاولوا نفهموا لي تيوريم اللي شفنا في الكور. انا ناخذ هاد لابليكاسيون هادي واحد لابليكاسيون تري بوبولير معروفه بزاف. يعني عندنا واحد لا فونكسيون ديفيني بار لانتيغرال 0 بلس لانفيني sinus xt sur t fois exponentielle moins t dt. Donc l'intégration par rapport à t. La première question, montrer que f est bien défini sur R. La deuxième question, montrer que f est de classe C1. On a le théorème de dérivabilité sous le signe intégral. لأن هنايا باش نديريفيو هنايا باش ندخلو لا ديريفي راه خصنا دي كونديسيون. خصنا دي كونديسيون باش نكتبو بأن f بريم دو x راه هي لا ديريفي ديال هادي ديال هاد لا فونكسيون اللي لداخل. غادي نشوفو هادشي اون ديتاي شنو هما لي كونديسيون اللي كيخليونا ندخلو نديريفيو لداخل الانتيغرال. وقالك في لا ديرنيير كيسيون calculer f' de x, ou la dernière question, nous allons déduire l'expression de f de x. La première question, montrer que f est bien défini sur R. f est bien défini, donc quel que soit x appartient à R, f de x est fini. Là, il s'agit d'une intégrale généralisée. عندنا راه كيبان لكم البروبليم في الزيرو لان عندي تي هنايا في الزيرو والبروبليم خلاص في بلوس لانفيني. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هاد المشاكل هادي، نشوفوا البروبليم اون زيرو. هنايا غادي ناخذ لو كا ديال اكس ديفيرون زيرو. دابا تعرفوا علاش غادي نبينها prolongeable par continuité en t égale à 0. On dit limite lorsque t tend vers 0 ديال sinus x t sur t exponentielle moins t. هنا غادي نقسم على x، عندي sinus x t و t راه في الفوازيناج ديال 0. انا خديت x ديفيرون 0 باش نكمل ديك ليميت ايزويال sinus xt هنا xt فوا x exponentielle moins t. هادي غادي تعطينا واحد لان xt راه تيكون في الفوازيناج ديال 0 و exponentielle 0 راه هو واحد. دونك f سمحوا لي هادي نوضعها f. Donc f xt est prolongeable par continuité en t égale à 0. D'abord, je fais le problème en plus l'infini. On a le problème en plus l'infini qui est une bzaf ديال les méthodes. سمحوا لي انايا كنت خديت غير لو كا x ديفيرون 0 و لو كا ديال x ايكال 0 عندنا f دو 0 راه ايكال 0. راه الا عوضتي هنايا راه غتلقى 0. دونك لو كا ديال x ايكال 0 ما فيه حتى مشكل. x ايكال 0 راه ما عندنا حتى حاجه. x ديفيرون 0 كملت هاد ليميت ايزيال عندي هنايا تي طون فير 0. الا كان x ديفيرون 0 راه غادي كتولي حتى هي في الفوازيناج ديال 0. كملت ليميت ايزيال صافي عطاتني 1. دونك il est prolongeable par continuité en t. كاين واحد البرولونجمون. دابا نشوفوا البروبليم اون بلس لانفيني. ماشي يكون تي اون بلس لانفيني هنايا تيكون بلس لانفيني راه تي بيان سور راه تيكون كبر من واحد، راه كتكون عنده واحد الفالور كبيره قيمه كبيره بزاف. دونك انا ناخذ سوا تي سوبيريور ا 1. علاش؟ باش ان سور تي ما تبقاش عندي لان هذه غادي نماجوريها. عندي سينوس اكس تي على تي اكسبونونسيال موان تي. السينوس غادي تماجورا بواحد ومن كناخذ انا تي سوبيريور ا 1 دونك ان سور تي حتى هي كتكون انفيريور ا 1 وهذه كتماجورا باكسبونونسيال موان تي. اي اون سي كو هاد الاكسبونونسيال موان تي راه انتيغرابل. الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال موان تي هي موان اكسبونونسيال موان تي بلس لانفيني 0 هي 1. Donc exponentielle moins t est intégrable.
et par conséquent la fonction est intégrable plus l'infini. Donc ما عندنا حتى مشكل. سينون بعض الخطرات الا ما فيك ما تحسب انت الانتيغرال ديال اكسبونونسيال موان تي شنو غدير؟ تقول تي اسوسي اكسبونونسيال موان تي est continu sur 0 plus l'infini, pardon 0, sur 0 plus l'infini, t exponentiellement t est continu sur 0 plus l'infini, ou le mouche qui fait plus l'infini, je vais en dire. On vient de voir t alpha tel que alpha supérieur à 1. T alpha, alpha par exemple égale à 2. Donc limite lorsque t égale plus l'infini, elle dit à 0. Donc exponentiellement t est intégrable. Mais que je limite égale à 0 l'infini est intégrable. لأن exponentiellement t هي بلوتيتو ديال ان تي كاري هادي راه الانتيغرال درايما بار الكريتير ديال الكومباريزون راه غادي ندوز. هادي علاش هنايا تي ايكال ا لأن هنايا عندي المشكل في الزيرو وفي بلوس لانفيني. دابا هاد الانتيغرال هادي ندير ليها شالط، غادي تولي عندي من 0 ل 1 ياك بلوس ا بلوس لانفيني. هنايا دي تي بيان سور وهنايا دي تي، هادي راه وضعتها اف دو اكس تي، هادي اف دو اكس تي. دونك هنايا هاد البارتي هادي راه هي اللي تريتيناها هنايا بروبليم اون زيرو بينها برونجابل باغ كونتينيتي. سمحوا لي والله ما عرفتش واش طلقت الكاميرا ولا ما طلقتهاش. وي صافي خدام. البروبليم في الزيرو راه بينها برونجابل باغ كونتينيتي، وهنا من ان بلوس لانفيني راه صافي، راه انطريتها البروبليم دو بلوس لانفيني هانتا هنايا باينه، خديتها من واحد الفوق. المهم مزيان. وهنايا نشوف الدراري كاين شي ميثود وحده اخرى غادي نعطيك شي ميثود. كاين دوك لي ميثود باش نشوفوا البروبليم اون بلوس لانفيني. كاينه بورني و انتيغرابل سينوس اكسبونونسيال. لا غادي نستعملوا لو كريتير ديال ابل. ابل شنو كيقول لك؟ ابل تيقول لك الا كانوا عندك دو فونكسيون، وحده بورني بلس واحد الفونكسيون ديكرواسونت et tend vers 0. راه صافي المشكل في a plus l'infini ستكون مثلا هادي f وهادي g. دونك f de t fois g de t est intégrable. هنايا دابا خصني نيدونتيفيي الفونكسيون اللي غتكون بورني واللي غتكون ديكرواسونت et tend vers 0. ا فوتر افي شنو الفونكسيون اللي ناخذ بورني؟ راه باينه غادي تكون سينوس اكس تي، وندخل معاها حتى ليكسبونونسيال موان تي. لان اكسبونونسيال موان تي راه بورني بواحد. دونك عندنا سينوس اكس تي فوا اكسبونونسيال موان تي بورني ياك، وعندي هاد ان سور تي راها فونكسيون ديكرواسونت ايتون فير زيرو، اي باغ كونسيكون راه ما كاين عندي حتى مشكل في بلوس لانفيني. دونك هاديك راه انتيغرابل، هذا راه انتيغرابل. هذا كيتسمى لو كريتير ديال ابل. كاينين بزاف ديال لي تكنيك الدراري، كاين بزاف ديال لي تكنيك باش نبينو لا فونكسيون اي بيان ديفيني. كاين نقدروا عاوتاني نستعملوا واحد الحاجه، هذه الميثود 2 ديال بلوس لانفيني. الميثود 3 نستعملوا بان سينوس اكس انفيريور ا اكس. هذا التيوريم ديال زاكرواسمون فيني راه باين واش كنلقاوها. عندي سينوس اكس تي انفيريور ا اكس تي، غادي نقسم على تي اكسبونونسيال موان تي. دونك هنايا اش تبقى ليا؟ غتبقى ليا لا فالور ابسولو ديال اكس مضروبه في اكسبونونسيال موان تي. هنايا اكس راه فيكس ما كاين حتى مشكل، و اكسبونونسيال موان تي راه انتيغرابل. 0 بلس لانفيني راه لا فالور ديالها لقيناها قبيلات هي 1. دونك ما كاين حتى مشكل. نشوف واش كاين شي ميثود وحده اخرى. المهم كاينين بزاف ديال لي ميثود الدراري، غادي نحاول نتفكرهم. و الصراحه هادشي مده ما خدمتش، تكون هادي شي مده طويله بزاف، مي غادي نحاول نتفكر معكم ونعطيكم كاع لي تكنيك اللي تحتاجو. ندوزو لا دوزيام كيسيون. قال لك مونطري كو اف اي دو كلاس سي 1 سور اف.
هنايا الدراري باش نبين بان لا فونكسيون اف اي دو كلاس سي 1 كاين لو تيوريم دو ديريفابيليتي سو لو سين انتيغرال. هاد لو تيوريم هذا بيرمي دو باش ندخلو هذاك لا ديريفي داخل الانتيغرال. لان باش ندخل لا ديريفي باش نكتب بان ملي كتكون عندي الفونكسيون اف دو اكس مثلا الانتيغرال اي اف دو اكس دو تي دي تي و تنبغي نديريفي بارابور لاكس ياك، يعني ندخل هادي راه ماكشي كنوضو كنديريفي كندخل لا ديريفي لداخل، راه كاينين هاد لي كونديسيون هادو خاصهم يكونوا فيريفي. عاد ندير هاد العمليه هادي عاد باش تكون هاد الكتابه عندها معنى. واخا pour que cette écriture ait un sens راه خص يكونوا هاد لي زيبوتيز كاملين فيريفي. انا نقراهم عليكم شويه الكتابه ديالي هي انا. المهم هنايا تي راه كاينه في الانترفال اي و اكس غادي ناخذها في واحد الدومين اكس. خاص تي اسوسي اف اكس تي كونتينيو باغ مورسو سور اي اي انتيغرال ياك، لان هنايا عندي الانتيغرال عقل عليها راه سامبل خاصها تكون كونتينيو باغ مورسو لان كنانتيغري بارابور تي اسوسي هادي و اكس راه فيكسي وخاص تكون اف ادمي اون ديريفي بارسيال بارابور لاكس. هادي بعدا اللي لداخل راه خاصها تكون هي كديريفا بارابور لاكس بعدا. وهاد لي زيبوتيز هما المهمين الدراري عقلوا على هذا مزيان. هنايا تنفيكسي اكس سوا اكس ابارتيال اكس كنكتب ليه بان تي اسوسي لا ديريفي بارسيال اف بارابور لاكس اي كونتينيو باغ مورسو سور اي، لان هنايا هادي راه كنانتيغري بارابور لتي دونك هاد لا ديريفي بارسيال راه خاصها تكون كونتينيو باغ مورسو. وعاوتاني تنفيكسي تي سوا تي ابارتيال اي دونك لا فونكسيون اكس اسوسي لا ديريفي بارسيال اف بارابور لاكس اي كونتينيو سور اكس. علاش؟ باش هادي هاد اف بريم دو اكس تكون هي كونتينيو باش نقولوا اف كلاس سي 1. شنو هي اف كلاس سي 1؟ راه كتكون ديريفابل ولا ديريفي خصها تكون كونتينيو. دونك ساهل نعقل عليها. هانتوما الدراري لا ديريفي بارسيال اف بارابور لاكس هنا عندي الانتيغرال جانتيغر بارابور دي تي هادي تي اسوسي هادي راه خصها تكون كونتينيو بار مورسو. وباش تكون لا ديريفي كونتينيو عاوتاني اكس اسوسي هادي خصها تكون كونتينيو. وهاد الكونديسيون الثالثه الدوميناسيون هي اللي مهمه. لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور اكس خاصها تكون دوميني بار اون فونكسيون جي، وهاد جي هادي خاصها تكون انتيغرال خاصها تكون كونتينيو بار مورسو انتيغرال. عادي يمكن ليا نقول بان اف دو كلاس سي 1 وندخل لا ديريفي لداخل. واخا حنا نفيريفيو هاد لي زيبوتيز هادو. انا هادو راه صافي راه بينتهم لان باردون هادو في البروميير كيسيون راه باين الانتيغرال بيان ديفيني ولا فونكسيون كاع راه كونتينيو راه ما كاين حتى مشكل. هادي راه كديريفا بارابور لاكس، هادي راه كديريفا بارابور لاكس راه سينوس راه ديريفا. دونك غادي نشوف دوك لي 3 كونديسيون عندي. هنايا عندي اكس ابارتيان ار دونك سوا اكس ابارتيان ار دونك تي اسوسي سمحوا لي بعدا هنايا غادي نشد هاد لا فونكسيون هادي اللي داخله غادي نوضعها هي اف دو اكس تي سينوس اكس تي سور تي اكسبونونسيال موان تي. غادي نديريفيها لان راها ديريفابل بارابور لاكس. تنديريفي بارابور لاكس شنو كتعطيني كوسينوس اكس تي اكسبونونسيال موان تي ياك. عندي سوا اكس ابارتيان ار هاد الكونديسيون هادي سوا اكس ابارتيان ار اكس فين كاين تي اسوسي هادي تي اسوسي لا ديريفي بارسيال دو اف بارابور لاكس اي كونتينيو باغ مورسو وراها كونتينيو باغ مورسو سور 0 بلس لانفيني. عاوتاني سوا تي ابارتيان au 0 plus l'infini عندي x associé la dérivée partielle de x est continue sur R. بقات لي l'hypothèse المهمه ديال الدوميناسيون خاصني نماجوريها دابا هنايا راه تنتيغري بارابور دي تي دونك خاصني نماجوريها بواحد الفونكسيون كي ديبون دو تي راه ما خصش يكون فيها اكس الدراري. دابا نشوفوا لي تكنيك باش كنطيروا داك اكس كنحيدوه. خاصها تماجورا بواحد الفونكسيون جي دو تي كونتينيو باغ مورسو انتيغرال و سي با ايفيدون باش نلقاو ديما هاد لي كونديسيون هادو.
هنايا سهله عندي الكوس لقيت ليكسبرسيون ديال لا ديريفي بارسيال انا نكتبها لكم هنايا هي كوسينوس اكس تي اكسبونونسيال موان تي الكوسينوس هادي تيتماجورا بواحد دونك هادي انفيريور لاكسبونونسيال موان تي وهادي راها انتيغرال هانت الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال موان تي هي موان اكسبونونسيال موان تي ما بين بلس لانفيني 0 égal à 1. Donc, les hypothèses d'IL sont vérifiées, alors F est de classe C1. De classe C1. ودابا عاد يمكن لي نكتب بأن F' de X égale l'intégrale من 0 plus l'infini ديال cosinus xt exponentielle moins t dt. قال لك la troisième question, calculer f' de x. D'abord, طبقت le théorème de dérivation sur le signe de dérivabilité, pardon, sur le signe intégral. شفت les conditions ديالي vérifiées, دخلت dérivé لداخل ديال الانتجرال. دابا قال لي calculer f' de x. خاصني نعطيه l'expression ديال f' de x. هنايا شوفوا ملي تيكون الانتجرال والكوسينوس مضروب في شي لعيبه، هذا الكوسينوس هذا باش كنعوضوه؟ كنعوضوه باكسبونونسيال اي اكس تي اكسبونونسيال موان دي تي دي تي 0 بلس لانفيني. وهنايا بما ان عندي انا الكوسينوس غادي ناخذ لا بارتي ريال. ها نتوما لا بارتي ريال ديال اكسبونونسيال اي اكس تي راه هي كوسينوس اكس تي، ولكن السينوس غادي ناخذوا لا بارتي ايماجينار. تبعوا معايا، هذه هي لا بارتي ريال x moins 1 dt. ياك دابا نانتيغري هي 1 sur ix moins 1 exponentielle. هذا خدموه مزيان وعقلوا عليه وحفظوه، راه تيتحط، راه عرفتي تيتحط في المهم تابعكم سواء في الاس 4 في الليسونس، راه تيتحط حتى في الماستر كاع، راه تنشوفو انا ديما في لي زيكزامان. هذا واحد ليكزامبل تري بوبولار. واخا دابا نحسب هادي وناخذ لا بارتي ريال ديالها من بلس لانفيني 0. هادي الدراري انا نوريكم، هادي راها 0 في بلس لانفيني، وفي الزيرو هي موان 1 sur ix moins 1 اللي هي 1 sur 1 moins ix اللي هي 1 plus ix نضرب في الكونجوغي، وهذه راه هي 1 sur 1 plus x carré plus i fois x sur 1 plus x carré. وشنو قلنا؟ غادي ناخذوا لا بارتي ريال. فين هي لا بارتي ريال؟ هي هذه، والبارتي ايماجينير هي هذه. دونك f' de x égale à 1 sur 1 plus x au carré. علاش هذيك بلس لانفيني ايكال 0؟ اصبروا نحسبوها بشويه. عندي 1 على اي اكس موان 1 اكسبونونسيال تي اي اكس مضروبه في اكسبونونسيال موان تي، ياك؟ هادي راه واحد، هادي تعطيني واحد وهادي تعطيني بلس لانفيني. دابا لا ديرنيير كيسيون قال لك خاصني نلقى اف دو اكس. عندي اف بريم دو اكس ايكال 1 سور 1 بلس اكس كاري، دونك غادي نانتيغري من 0 ل اكس، وهنا غادي نانتيغري من 0 ل اكس دي اكس. هادي شنو تعطيني اف دو اكس موان اف دو 0، و اف دو 0 في البروميير كيسيون راه لقيتها هي 0، وهادي شنو تعطيني ارك طونجونت اكس ما بين اكس و 0. هادي هي 0، l'arc tangente ديال 0 راه هي 0، دونك f de x égale l'arc tangente ديال x.